اش درتي في قضية داك القرد؟ شديتو ولا مازال؟ مازال اسعد الضابط. وشنو كتسناو؟ يجي هو برجليه. سيروا ما تجي حتى تشدوه. خلينا نزيدو. راني جاي. ايوا يلا نغيروها، نمشيو نقادو الراس. يلا bro، انا كيفاش ما جبتيش معاك شي maçon نقضيو به؟ سكتنا شوية. الو، فين وصلتوا؟ بقى اخر conteneur تقريبا ونساليو هلال. السلعة شارجيناها كاملة تقريبا. اسمعني مزيان، اليوم ما بغيت حتى غلطه. بغيت ال conteneur 52 يكون في البحر دابا. ولكن اسيدي الهادي، ال groupe الجديد معروفين بالتشدد ديالهم خلاه. وهادشي علاش خاصهم يلقاو الخدمة طايحة قدامهم. غادي يتلاهاو بالروينه و52 دوز بالريط. الا سولوا على التوقيت اش نقول لهم؟ قول لهم امر اداري مستعجل، ماشي اول مرة انا غنشوف مع مسؤول الكاميرات. وتتورق ليا عسيله بحامل. واش هذاك انا ولا كنحلم؟ وانت هذا كتببي. دبرتي لينا عليها. الشاف ديالك كاين هنا؟ لا. دوك التصاور اللي حدا الباب شكون لصقهم تماك؟ ما مالين الوقت قردوش. عطي لمو عسيله. باي هاد ولد الخشبة ديالهم. عطيني النمرة ديال الشاف ديالك، قول ليه عسيله راه كيعرفني.